السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في حلقة جديدة من بوكيمون السيف. حلقة اليوم باش نعملوها جولة في المدينة الجديدة، باش نعملو جولة في المدينة الجديدة، donc باش نحاولو ندخلو أماكن الكل ونكلمو العباد الكل. ونساي عاد منا دخلنا. نبداو من الجهة هذه، نبداو صار في الوسط. ما يتعداش. كيف حاجة مهمة نقف عليها إن شاء الله. بربا كم ناخذ 20. Pension max. ناخذ منها 10 10. هذه عندها 10 7 19 8 شي total سوق نختاروا منها 10. okay هذه خليها بعد ونسكور مدينة اسمها. فما شيء. قبل ما نمشيو غادي نشوف الساعة هذه، ديك الطفلة صغيرة. مستر ويب. الحلقة هذه كما قلت لكم نعديوها ندورو في المدينة. الصغار اوكي، فما حاجة رابر ماكس. احنا نبداو donc بالشيرة هادي، اما ندخل هوني. كيفاش تبقي ندخلها؟ Oui، objet augmente la défense lorsque le terrain est couvert. Super bonbon, ok. رجعتني غافل فوق وحالة بيها هي 120. أمي يرتاح وتغصب الطور الثاني يلزمو يرتاح. لا لا اوكي، طيب انت تعال واحد يا اخي. اما حد ينجم ياخوها حتى حد. مسكرة اثنين هذيك مسكرة هكا بس كلمة سبعة. نحكي معهم نقول لهم مسالش. برشا ديار. ما عندوش وقت باش يقرأ. شنو يحب؟ Aucun de vos Pokémon ne peut être changé. شو يحب؟ شو يحب نلعب؟ Belle de neige. حب على Belle de neige باش يعطيني Duralago. تعال نشوف نخوروش هذا. Combat يعطيناش حاجة. Okay. القيصر بتاعنا طيرة، سميناها القيصر. Continue son échange. يستعملها 3 مرات. بعد لازم يرتاح. إذا يعطيني oui moitié catalogue. Un catalogue présente divers appareils utilisés pour faire entrer dans cette. هذيك جاي زعما اوتوماتيك تخدم. اوتوماتيك. Une appareil ménager qui mutisme aperçu. Faire entrer mutisme dans ces appareils et faire sortir. Et tata. Okay, tataش. Okay. تشوفها شنو تستعمل. هذه ما ندخلهاش. ما نجموش، مسكرة. الثنية هذيا مسكرة، مشيناها تو نعملو الدورة من غادي. مش نتعداو. اما ترى الفوق يمشي حلوة بدينا. Mastery un peu le PV du Pokémon de type poisson inflige des dégâts à tout type. هكا باش نعملو الجهة هذي، هذه الحجة أنا نلعب بيها. هذا ال boutique normalement. وهذوما ça va déjà درناهم donc تويكا. نمشيو للجهة هادي. نحكي معاهم الكل، مفيش حاجة مهمة. معلومة هذوما التميل. اهي لا عاد خلينا نمشيو، تبداش combat ولا حاجة، نكونو على الأقل. اهي داقو ميجور auprès du type ok. بعد نمشيو للستاد، وين هما يحبونا نمشيو؟ déjà اللعبة تحبنا نمشيو للستاد غادي. خلينا ننظمو l'équipe نتاعنا، ثم منافسة ولا حاجة. نبدأ. غربال أنا هذه الغربال كبار أنفس بذلك فوق صبرت كما أصاب بوكيمون أدم. الموسيقى تبدلت. حلوة الموسيقى. Donc نبدأ ونكملوا مسيرة الحلقة حتى مازال فيها وقت. القيصر. هو قبل اوكي. Continue sans changer. باقي هذاي نعرفو. نقص كما بكري ولا اوكي سبق جايز مرتاح. لا هاي به ان شاء الله. اوكي به. Changer ولا continue sans changer. ميزالش خلي القيصر يعمل كل شيء. نعملو هذي. Oh. Déjà كمل كمل مزيانش، خليني نكمل كل شيء. يا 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 كنت خايف منه. أما لحظة بركة. بندويه. جيجا ماكس، جيجا ماكس. اللي عاد normalement ça va, normalement. Ça va. ويبا هيتو. سنة فيصل مياد 11 points XP. رجعهم كاملين. okay okay هاي okay. نبيل. Ok. Ah, défense et bien ok. Salaire sont 350. شكون أول 61. كوفاليس. Pérovitch. Salaire وصل ل60. أوفلكش. نرقدو كان نجمة. اوكي. Efficace, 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 super efficace. الوقت. هذه efficace تاعهم. عرفت ضربة بركة. عشني Directement توك. OK. واتابيك نعرفوش واتابيك بدلوه هذا، ما عنديش فكرة عليه. مثل قيصر. نعم OK. OK. Changer. Envoyer, تنقول لكم علاش. نحط super potion، حطيت super potion. غلطة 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 عملتها. ما عنديش حاجة. Efficace efficace super efficace. نمشيو لهذا وكا. غلطة عملتها. نحط hyper potion، حطيت super potion. غير هي تزيد. تويك دير ماكسي لطيف. C'est bien. Je peux y pas charger là. C'est bien. فرقع. Tournoi de médailles. Bravo à toi Ziad et à Kaiser et toute ton équipe. طارق، زياد، نبيل، برافو. الوتيل به. تيري تيري. Quelques questions. Mais vous avez quelque sorte, comment vous sentez-vous après cette victoire? J'ai encore du mal à résister. Ok. Merci bien sûr pour ce match. Tu es adressé. Je n'aurais pas espéré. Que pensez être en mesure de remporter tout. Je pense bien sûr que je peux, c'est difficile à dire. C'est incroyable, mais je ne pense pas. Quelques heures plus tard, pour ma جيش. بيترسون خو روزماري. قالوا لي توفي شو استور اخوك. donc normalement باش نكمل الحلقة بتاعنا اليوم. OK ما نعرفوش البقعة منين احنا. OK يعني نقف هوني ان شاء الله، وزورونا على الموقع نجر.جا، زورونا على قناة اليوتيوب وعلى page الفيسبوك، وتابعونا على الموقع متاعنا. وان شاء الله نحطو فيديوهات قصار les astuces صغار بخلاف ال quête principale اللي قاعدين نمشيو فيها. ال Pokédex متاعنا زادا قاعد نطورو فيه وقاعد نسجلو فيه في ال offline. Déjà عندنا 203، هو في 400 presque، déjà فتنا النص. En tout cas نخلوكم ونتقابلوا ان شاء الله في الحلقة الجاية. الى اللقاء.